اهلا بيكم في حلقه جديده من قناتنا محب عصفور الزينه. ازي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو ده طبعا قبل ما ابدا في اي حاجه حابب اشكركم جدا على وصولنا 8000 مشترك في الوقت القصير ده. وطبعا ده بفضل ربنا ثم فضلكم ان احنا نوصل ل 8000 مشترك. وان شاء الله السحب هيتم في ميعاده للناس اللي بتسأل على السحب. السحب عباره عن جوزين استرالي ان شاء الله هيتم عليهم السحب، والناس هتستلم جوائزها في أقرب وقت من خلال أول ما ننزل الفيديو. في خلال شهر تقدر إن أنت تستلم الجزء بتاعك أو تتواصل معايا. لو ما تواصلتش معايا للأسف هيكون من نصيب حد تاني. طبعا دلوقتي هبدأ الفيديو مع حضراتكم. الفيديو ده بيتكلم عن أحسن نوع إن أنت ممكن تبتدي بيه أو تربيه لو أنت مبتدئ، وأحسن نوع عموما ممكن تبتدي بيه. طبعا في ناس كتيرة جدا بتختلف في الموضوع ده. يعني في ناس بتقول الأحسن إن أنت تربي عصافير أسترالي، في ناس بتقول الأحسن إن أنت تربي عصافير زبرة علشان إنتاجها، وفي ناس بتقول الأحسن ليك إن أنت تربي عصافير كوكتيل عشان عصافير الكوكتيل عندها مناعة نوعا ما ضد الأمراض شوية، ضد البرد. فعصافير كوكتيل تعتبر العصافير المناسبة للناس اللي عايزة تبتدي وخايفة إن العصافير تموت منها. تمام. يعني احنا دلوقتي عندنا 3 حاجات. طبعا في ناس بتبعد بشكل كبير جدا عن عصافير الروز والفيشر عشان عصافير الروز والفيشر من الانواع اللي هي مش احسن حاجة في الانتاج. يعني الناس اللي عايزة انتاج فبتبعد خالص عن عصافير الروز والفيشر علشان العصافير دي مش احسن حاجة في الانتاج. فالعصافير دي انت لو عايز تشتريها ما تشتريش لا صغاليل ولا شباب، اشتري شغال. ولازم لما تشتري شغال تشتري من حد ضامنه علشان تعرف ان انت الجوز اللي معاك ده جوز شغال او جوز منتج وينتج لك زغليل بالشكل اللي انت عايزه ان شاء الله. نيجي بقى لنقطة احسن نوع ان انت ممكن تربيه. دلوقتي انت هنبتدي من العصافير الاسترالي. العصافير الاسترالي ليه الناس بتقول ان هو ده احسن نوع ان انت ممكن تربيه او النوع المناسب جدا للمبتدئين؟ علشان العصافير الاسترالي تعتبر اشهر حاجة موجودة في الاسواق، تقدر تجيبها بسعر قليل. وكمان يعني لو لا قدر الله الجوز اللي معاك او الجوزين اللي جبتهم ماتوا منك او حصل اي مشاكل او جبتهم في برد فالعصافير ماتت، ما بتبقاش الخسارة اللي هي الكبيرة عليك كفلوس دافعها. تمام. وفي نفس الوقت عصافير الاسترالي الحجم بتاعها مناسب ان انت لما تيجي تمسك العصافير ما تلاقيش العصفور مات منك او ضغطت على جسم العصفور جامد فالعصفور مات، زي مثلا في ناس بتحصل معاها كده في عصافير الزبرة اللي ما بيبقاش عندهم خبرة. بييجوا يمسكوا العصافير بيلاقي ان جسم العصفور اتضغط علشان العصفور حجمه صغير فالعصفور بيموت في ايده. تمام. فده كده بالنسبة للعصافير الاسترالي. عصافير الاسترالي طبعا انتاجها بيبقى عادي جدا. بتبقى فترة حضان البيض من 18 ل 22 يوم، وفترة الفطام بتبقى 30 يوم بالظبط. ماشي. والإنتاج بتاعها بيبقى من بيضتين لست بيضات، وفي اللي بيجيب 7 بيضات بس ده بيبقى نادر جدا. يعني لو المربي مهتم جدا ممكن يحصل كده ويجيب إن شاء الله 7 زغاليل. بعد كده نيجي لعصافير الزبرة. عصافير الزبرة طبعا كلنا عارفين عصافير الزبرة ان هي ممكن تتربى كمجموعات. يعني ايه كمجموعات؟ يعني مثلا احنا دلوقتي اتكلمنا عن عصافير الاسترالي. عصافير الاسترالي ممكن تجيب كل جوز وتحطه في قفص او في سلكة، لكن ما تحطش مثلا 4 جواز مع بعض وتستنى انتاج. ده طبعا ده لو انت بتربي جماعة في أوضة تمام ممكن، لكن تحطهم 4 أجواز مثلا في قفص كبير أو حاجة مش هيبقى عندك الإنتاج اللي هو المناسب، أو هتلاقي مشاكل كتيرة جدا في إنتاجهم. لكن لو بتربي في أوضة تمام جدا. لكن عصافير الزبرة ممكن تربيها جماعة. يعني ايه؟ يعني تجيب مثلا 5 إناث و3 ذكور تحطهم في قفص واحد يبقى القفص كبير مناسب ليهم، وتعلق 5 عشوش زبرة. طبعا عش الزبرة بيبقى عش صغير كده. ممكن تعلق ال5 عشوش في الأقفاص من جوه وتستنى إنتاج، والإنتاج بتاعك هيبقى كويس. ده لو انت بتدور على إنتاج وعصافير كويسة تربيها. عصافير الزبرة جميلة جدا بس محتاجة دايما اهتمام منك. والاسعار بتاعتها كمان مش غالية، لا يعني مقاربة لسعر عصافير الاسترالي. فانت عصافير الزبرة كويسة جدا ليك لو انت حابب ان انت تبتدي كمبتدئ وعايز نوع ينتج لك كتير، او عايز نوع يبقى ينفع ان انت تربي كمية
في قفص او قفصين بالكتير، لكن ما تجيبش سلاكة او سلاكتين وتقعد تربي فيها كل جوز لوحده. بعد كده عندنا عصافير كوكتيل. عصافير الكوكتيل دي دنيا تانية خالص. فانا بالنسبة لي الاحب ليا ان انت لو مبتدئ تربي يا عصافير استرالي يا عصافير زبرة، بعد كده تجيب عصافير كوكتيل. ليه عصافير كوكتيل تجيبها تاني حاجة مش اول حاجة؟ طبعا عصافير الكوكتيل زي ما انا قلت في الاول، العصافير دي بتبقى مناعتها قوية، عصافير كويسة جدا، بتستحمل البرد وبتستحمل الظروف اللي هي بتاعة تغير المناخ او تغير الطبيعة. تمام. فعصافير كوكتيل تعتبر عصافير جميلة جدا، لكن الفكرة ان انت لازم تبقى فاهم كويس عشان تقدر تتعامل معاهم. تتعامل معاهم بايه؟ باحتياجاتهم. يعني لو محتاجين فيتامينات تديهم، لو محتاجين تزود اي خلطة بتحطها لهم زي بيض بقسماط، زي خلطة التمليح. فانت لازم تبقى فاهم عشان تقدر ان انت تتعامل معاهم. فعصافير الكوكتيل طبعا في منها انواع كتير زي ما كلنا عارفين. عندك الكوكتيل الحبشي ده احسن حاجة ان انت ممكن تبتدي بيها. ليه؟ علشان عصافير الكوكتيل الحبشي هي اسعارها واقعة، بس تعتبر احسن نوع ممكن تربيه في عصافير الكوكتيل. ليه؟ علشان الذكر بيبقى حنين على الزغاليل، بيأكل بشكل كويس جدا وبيهتم بالزغاليل اكثر من الانثى كمان. والانثى بتاعت عصافير الحبشي بتبقى كويسة جدا كحضان البيض، ككمية البيض اللي بتجيبها. فالاتنين بيبقوا كويسين جدا مع بعض، ذكر حبشي مع أنثى حبشي، وبيطلعوا لك إنتاج جميل. وممكن لو الذكر الحبشي ده بليت لاتينو، يعني ابن لاتينو، يعني ابن فرد لاتينو وابن فرد حبشي، يطلع لك في الإنتاج عصافير كوكتيل لاتينو. تمام. فانت لو اشتغلت على الموضوع ده هتلاقي ان في انتاج جاي لك كويس من عصافير الكوكتيل. لكن زي ما قلت كده ترتيبك يا عصافير استرالي يا عصافير زبرة في الاول، وبعد كده تفكر ان انت يا تربي كوكتيل يا تربي روز وفيشر. لكن الأحب إن أنت تربي كوكتيل، بعد كده تربي روز أو تربي فيشر، علشان زي ما قلت الإنتاج بتاعهم مش بيبقى أحسن حاجة، وفي نفس الوقت كمان الصوت بتاعهم مش أحسن حاجة لو هتربي كمية أو هتربي أكتر من جوز. فهتلاقي فيه دوشة وصداع على طول في البيت من الصوت بتاعهم. بس وكده تكون خلص حياتنا النهاردة. لو عجب الفيديو متنساش تعمل لايك وشير للفيديو عشان يوصل لأكتر ناس محتاجة إن هي تشوفه. ولو مش مشترك اشترك وفعل زر الجرس عشان الصحوبات اللي جاية هتبقى كتير، والصحوبات لمشتركي القناة فقط. نشوفكم في حلقة جديدة من قناتنا محب أصفر الزينة. شكرا ليكم وشكرا للمتابعة.